بعد. يلا يلا، بعد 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 نقلات، بعد. مشكلتك ها هي. السلام عليكم، هلا والله متابعيني، شلونكم وشلون اخباركم؟ طبعا اليوم متابعيني عندنا تحدي انا وفطومه، بس تحدي قوي. شباب، فطومه راح تصعد هنا، كل من له دقيقه. فطومه راح تصعد هنا، تحط، تبقى رافعه رجلها هيجي لمدة دقيقة كامله. اذا وقعت اقول شيء تاكله، جوز تروح تغسل راسها بالبرد بهالبرد، ما عليه يعني كل شيء. يلا يا شباب، انتظرونا، نسوي التحدي. انا فاطمة راح نلعب حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. يلا، بعد اثنين، يلا. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. بس هيك. واحد كل، واحد كل يا متابعين. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. لا. يلا. حجر ورقة. هاي. هاي، لا، بعد واحد. إيه، لا، هاي. لا، بعد وحده. يلا. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. قصيت كلمة الك. يلا يا متابعينا، متابعينا راح نلعب انا وفطومة. هي هاي التحدي. اول شيء فطومة، يلا فطومة، خلينا نجيب الموبايل. صدق، خلينا نجيب الموبايل. هذا الموبايل جبناه، راح نطلع بيه وقت. واقفي، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. ابقى هيك، دير بالك لا توقعين. ها شباب، يلا فطومة، دير بالك تنزلين رجلك، دقيقة كاملة. ها، راح توقعين. وقعت. يلا تعاي تعاي ويانا العقاب. اليوم فطومة عذبك. يلا تعالوا شباب ويانا العقاب. طبعا فطومة عقابها ثوم وكاتشب. عقابها فطومة عقابك ثوم وكاتشب راح يكون. لا تقولي لي ما اكل، لا تقولي لي هاي، لا تطلعي الاعذار. يلا تعالوا، خلينا نجيب الثوم والكاتشب. بس ابن خالتي. يلا امشي. طبعا يلا يا فطومة، يلا خلي عليها كاتشب، خلي اليوم لا تعبك، خلي كاتشب. ها هي بعد، ها هي. يلا يا فطومة، ما علي، تاكلينها كلها، ما علي، ما بقي ما هاي، تاكلينها كلها ثوم وكاتشب. يلا اكلي، راح توقع، اكلي. واحد. فطومة. اثنين، آخر. يلا اكلي. مش آخر. يلا يلا اكلي. اثنين. يلا اكلي. لوتشيها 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 لوتشيها. يلا لوتشي لوتشي. شباب، هسه التحدي الي يما. تعالوا يا شباب، خلينا نصعد. يلا يا شباب، هذا الوقت. توقع تاخذ لك عقاب يقول. راح اوقع. قوم سيطر على نفسي يا شباب، قوم سيطر. لا يوقع، لا يوقع. اوقع. 8، 7، 6، 5، 4، 3. شباب، عقابك شنو؟ عقابك تغسل راسك بمي بارد. أيوة، على كيفك على كيفك. بس واخر رجلك. يلا. دمرتيني كمان. بعد بعد، تعال. يلا فطوم، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا يلا. اليوم فطوم اموتك، اليوم اعذبك اعذبك وعدي. يلا ابقي، ايه تحملي، انا ما علي، تحملي، توقعين ما توقعين تحملي مثل ما تحملت اني. انا وقعت بس خرب يومك. راح توقع، راح توقع. طاح الطيح، طاح الطيح، طاح الثول. يلا تعاي، اليوم اموتك بالعقاب، اليوم اموتك اموتك فطوم. اليوم عقابك مي وملح، اليوم اموتك تموت. اتحداك تشربينه، ما علي، انا راح اجيب الملح واجيب المي. يلا تعالوا يعني، باعوا شبابنا المي والملح. باعوا الملح ايش قد حاطين، بس باعوا الملح ايش قد حاطين. فطومه ما عليه، شربي، ما عليه يعني، شربي، يلا شربي. بشوف بشوف. باعوا شباب كمية الملح، يلا شربي، ما عليه يعني. راح يصير ضغط. ما يصير ضغط، شربي. شنو ضغط؟ انت الحجية تحجية يصير ضغط؟ يلا شربي، ما عليك، شربينا كله. يلا شربي شربي. اليوم اموتش تموت. بعد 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 بعد، شربي شربي بعد، شربي بعد. متابعين تول كبر. يلا شربي شربي. ما اريد اشرب. شباب هسه عقابي راح يكون شنو؟ العفو، هسه تحدي الي، ونشوف شنو التحدي الي. تعالوا ويانا، طلوا ويانا. 1 2 3. ها؟ شيء اكيد راح يخسر متابعين، راح يخسر، راح يخسر. اظل ما اخسر مع متابعين. علي واكض رجلي، هم اكض رجلي وابقى. اللي يقول رجلي مكسوره. كل شيء ما بقى، كل شيء ما بقى، راح اطيح، كل شيء ما بقى. شباب راح نشوف شنو عقابي، ايش راح تجيب لي فطومه؟ والله ما ادري، راح نشوف شنو عقابي شباب. يلا فطيم. شباب بس باع فطومه شو مسويه بيه، حاطه روبه وكاتشب. كلها كلها، حتى هذني مالتي. هاي هيك تسوين بيها فطومه، حاطه روبه وكاتشب وطرشي وملح، مو؟ ايه. خرب، وانه شلون راح اكلهن انا اصلا؟ خرب يومك فطومه. من ورا الخوف. شباب يعني باع شو راح اسوي؟ اليوم جايبت لي شطل راح صاير بيه. يلا هسه شلون راح اكلهن؟ يلا كل مشكلتك. راح ناكل فلفل. اكلها كلها، لا تقول ما. روحي. اكلها كلها. ما قلت طرشي ويا روبه. حطت لي يا شباب، ما ادري ايش حاطت لي. خرب يومك فطومه، اليوم اعذبك اليوم. خرب يوم، ما ادري ايش حاطت لي. هاي فطومه، يلا 1 2 3 دوسي. ابقي مشكلتك. خرب يومك حركتينا حرك. وقعتي من اول، هاي وقعتي. يلا تعالي نزلي، تعالي تعالي نزلي، تعالي يلا تعالي. فطومه عقابك اليوم 3 مرات، من هنا لحد هناك دقلات 3 مرات. لا تقولي لي صعب ولا هاي دقلات، انتم تعرفين تلعبين بس بالشارع دقلات، انا واخذ درج. يلا 1 2 3. هناك قدامي. يلا. ذاك. مشكلتك تعالي دقلات، مشكلتك. يلا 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 بعد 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 بعد، مو هيك غلط، بعد بعد. يلا هاي دخلتي شو سويتيها. يلا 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 ايه يلا بعد بعد دقلات بعد. مشكلتك مشكلتك. ها هي طلعت سهلة ما طلعت صعبة. يا متابعينا الى هنا وصلنا نهاية الحلقة. اذا ما كنت مشترك بالقناة اشترك. في امان الله.